السلام عليكم اخواني اخواتي، تحياتي لكم. نتمنى من الله العلي القدير يلقاكم هذا الفيديو بالصحة والعافية والهناء، انتم واهلكم وحبابكم مع عليكم وليداتكم. اكيد اللي يدخل يعطينا like، يعطينا ال partage، يعطينا commentaire زوين، وعلاش لا تكثروا التعاليق. هاي بقيت تسخني فيك مسمنه oui مسكينه مدام سعيد. تحياتي لكم وشكرا لكم، شكرا على التعاليق ديالكم. كما كتشوفوا هاد النهار هذا جيت عند لاله سعيدة مولات الزيتون، جينا نشوفوا الزوج الكريم ديالها كيفاش بقى من بعد العملية التي اجراها مؤخرا في مصحه خاصة نهار الجمعة. اليوم شنو اليوم؟ ثلاث، اليوم الثلاث. جينا نشوفوا كيفاش بقى. مشاركين الطعام، مشاركين بزاف ديال الحوايج، ماشي من غير اللائق اننا ما نجيش نطلعوا عليه. واخا مشيت لل clinique، باش مشيت نهار اللي دار العملية والنهار اللي le lendemain، يعني لا غد ليه، ولكن قلت ضروري اليوم مع الوالدة بغات تجي تشوف السيد كيفاش بقى وتشوف لاله سعيدة. ولاله سعيدة راها مدابزه، خصها تقاد البروتوكول. سعيدة خصها تقاد البروتوكول، وخصها هادي، وخصها تقاد وتستعطر. انت كتباني ما عندي لا بروتوكول لا حتى حاجة. ايوا اجي قولي واحد الكلمة. هذه هي البلاصة فين كتصور. متبعين ديال فؤاد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي واحتراماتي للمتبعين ديالنا داخل الوطن وخارج الوطن، متبعين ديالنا العزاز. كما قلت لكم فؤاد اطيب خلق الله، ديما كنلقاه في السراء والضراء، اطيب خلق الله، واجب ما بيناتنا والله العظيم. وسبحان الله العظيم خفيف على القلب ديالي، ما كنقولش بحال دابا بنتكلف منه ولا من يماه ولا مثلا بيتشوف لي هادي ولا ما خصنيش هادي ولا الماكلة ولا شي حاجة. سبحان الله العظيم، ربي وربي عطاه لي الحمد لله يا ربي والشكر لله. المتابعين ديالي كما قلنا لكم السيد ديالي غير ما حدث عليه، وهنا ان شاء الله دابا تسمعوه عندي في واحد الفيديو ديالي. كما رجعوا للقناة راه حطيت الفيديو ان شاء الله يا ربي، شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر. ودابا فؤاد جاو عندي هو والوالدة ديالو، والله يجيهم الخير. normalement تعطلت، راه كان خصني نجي البارح ولا مول البارح، ولكن خسرت لي الطوموبيل. ولكن كتعرفي ملي كتخسر الطوموبيل هي اللي دير الرجلين. لا جا عندي ما يدير، ما بغى راجلي يقي العملية، من حيث راجلي غير ما حدث عليه، وجا عندي ميكا راجلي باقي العملية، وبقى معانا حتى طلعوه من 8 د العشية، ياك طلعوه حتى ل 11، حتى ل 11 د الليل، 8 د العشية حتى ل 11 د الليل هو معاي. وكان كاينين خوتي، كاينين اللويسي، تحياتي للويسي، تحياتي لخوتي كاملين، وفؤاد حتى هو معاي. ومشاو خوتي وبقى فؤاد معانا، والله العظيم مشاو خوتي وبقى فؤاد معانا. فوقاش انت مشيت؟ جوج 3 د الليل ولا مع جوج د الليل ولا فوقاش مشيت؟ ولا غدا عاود جاو طلعوا عليه هما والوالدة ديالو وخلفوا صافي. تما فاش مشيت وخلفوا عاود فاش مشيت تما وقع لي، وصلتهم هما هي فين قلت لك مين سميت غادي للدار، ما عرفتش انايا. انا ملي مشيت للدار عاد كنت غادي للدار وقع لي مشكل الطوموبيل. انا تتعيطوا لي دابا الناس يقولوا لي مالو فؤاد مالو فؤاد. انا والله ما دخلت اليوتيوب، ما تبارك الله الناس يجوا عندي الله يجيهم الخير. والراجل ديالي مريض، والراجل ديالي عنده الشوكة والطبيب وربي سخر له. انتو عرفتي شكون يضرب له الشوكة؟ الطبيب سبحان الله العظيم، سبحان الله، اقسم بالله الا الطبيب اللي كيضرب له الشوكة. يجي عندنا الحانوت يتقضى عنا، وما يجي عنده السيد ديالي عنده النمرة ديالو، وقلنا وعيطنا، عيط له هوايا، عيطنا له، وكل نهار يجي يدير قال لي هناك الله الشويكات ديالو وانا اللي غنضربهم له كاملين. وغوت عليا قال لي علاش ما تقولي لي شي نهار اللي كان الراجل ديالك مريض. توقفت معاه وتمشيت معاه بيدي وندخلت انا للعمل، تقيت معاه من العملية وهذا وهذا. قلت الله يجازيك بخير وربي كيسهل والله العظيم. على غفلة واحد الشهادة. انا واش كيقولوا لي، كيعيطوا لي عباد الله، انت كنا في البلاد تقريبا سيمانه، عمر شي واحد عيط لي قال لي طلع قول ولا دير مداخله ولا كيتحكم فيها شي واحد انايا؟ لا تحكم فيك حتى شي واحد. ما انت براسك كتقولي دير فيديو كنقول لك نديرهم؟ لا لا والله العظيم الا ما بغى، عييت معاه انا الفيديو قدامه والله ما يبغي. دابا هذا والله الا دابا نديروه دابا توقف الواقف وجلس الجالس، ملي قوانا عليه هو كيقول لي لا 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 لا. الفيديو مي كترشق لي نديرو خاطري، ما كانش خاطر ما نديروش. اللي كطلعوا كتقولوا لا راه عيطوا، ما كيعيط لينا حتى شي واحد. لا. يا ريت كون كانوا الناس كيعيطوا لي، يا ليت غيعرفوا نية المعاناة بصح، ولكن خلينا هذاك الشيء نحتفظوا به، حيت ربي هو اللي ربي اللي كيعاون، هو اللي كيسهل الامور، هو اللي كيسهل اي حاجة. ايوا واش غديروا؟ ها انتم كيكون الانسان صحيح فصيح، ها هو با عبد النبي صحيح فصيح، صلى ومشى قلتي مشى للحمام، مشى للحمام في الصباح وصلى الجمعة وفي الحوينيته ديالو جالس، ومن تا جا غير ردا طلع يتغدى، ماشي قفله، غير ردا غير جاي يتغدى، كتب عليه المكتب، شد عليه الحريق، دق هزاتو للطبيب، من الطبيب لل clinique، صدق داير العملية. الحانوت هي مسدودة دابا. وقع له بحال اللي وقع لي حتى انايا في 2002، الحريق عندي وحاشاك عندي ال vomissement يعني الردان، وجات له هذيك الساعة كنت انا صغير، كانت عندي ديك الساعة 14 عام 15 عام، جات الوالدة كتشم فيها شي ريحه ماشي هي هذيك، مشات قالت لها جدتي، قالت لها لالا، حيت هي كتقول جدتي لالا، قالت لها لالا فؤاد كتخرج منه شي ريحه ماشي هي هذيك، واخا عاد دوش. لا غد لي مشينا للطبيب، والحريق كاين، الحريق ما بغاش نقول لكم كاينش الحريق. مشيت للطبيب، مشيت عند الدكتورة هذه اللي نيجات اللي هنا في حي بدر، طق قالت لها خصك تمشي عند اختصاصي. مشيت عند اختصاصي، قال لها، قال الطبيب قال لجداتي والوالد الله يرحمهم بجوج، قالوا هذا دابا خصو يدير العملية، هادي صحيح يعني راني باقي صغير. هكاك وقع ليها با عبد النبي. خص تاخذوها عبره، يعني ما تبقاش غير تحل فمك وتقول راني سمعت. ما تبقاش تقول راني سمعت. لازم يفكر في المرض، يفكر في الموت، يفكر بزاف الحوايج، يفكر فيهم. مدام سعيدة هي اللي كتعرف المعاناة ديالي، هي اللي قريبه لي وعايشة تقريبا معايا، كتعرف المعاناة ديالي. بعدوا مني، بعدوا مني، راكم خرجتوا والله الا بعدوا منه والله العظيم خرجتوا عليا. خليوه عنده الوليد خاه كيقريه وسامح في راسو، علاش ما جوجش؟ حسب لكم ما جوجش لخطرو، راه عنده الوالدة ديالو، عنده خاه، عنده العائلة ديالو كيخدم عليهم. مشى يخدم في الخديمه، تبعتوه الشكوى الله بكم، بقى فيكم الخير بينكم، ما خلى ما دار معاكم، ما عيا ما يوكلكم. كاين شي قنوات اللي تما بانوا، كاين شي قنوات تما بانوا، وحده راه ولات قناة مليونيه في التيك توك. ولكن ماشي مشكل، ماشي مشكل والله. بعدوا منه، خليه يخدم على راسو، ما يدخلوا فؤاد يدير ويفعل ويترك. شحال من الخدمة كتكون عنده، عاود كي سمعتي هذاك اللي وداك المشروع اللي كنت بغيت نمشي ليلو ديال حيت التوريرت، هذاك شنو سميتو؟ هذاك المشروع راه بخباري بتبدا فيه مورا رمضان، قدامي الراجل تفاهموا معاه. حيت هذاك مشى كيقلب عليا واحد النهار، قال لي واش انت هو الفندقي؟ قلت له قال لي اسمح لي. ما بغيناش داكشي اللي درتي في الناظور، الشراب والحشيش، الشراب والحشيش عندي انا. دابا فؤاد زعما كيقدم الشراب والحشيش في المشروع بدا يكون دابا، واخا كيقول ماشي زعما انا كنقدم، كيهضروا على الفندق، وما ما عارفينش حتى هي شنو هي صفة الفندق. كيهضروا على الفندق ياك، ملي كيهضروا على الناظور، شكون اللي في الناظور، شكون اللي نظم الحفلة، شكون اللي قاد الحفلة، شكون اللي عيط لعباد الله؟ فؤاد الفندقي. يعني راه كيضروني بطريقة غير مباشرة، وكيقول لك لا احنا ما عمرنا سبيناك، ما عمرنا عايرناك، ما عمرنا قلنا حتى شي حاجة، لا غير شنو كتقول، غير شنو كتقول. المهم كل واحد يتحمل المسؤولية ديال الاقوال ديالو، غدا ولا بعد غدا ما يقولكش سمعت، وهذوك اللي كيقولوا شفت غدا ولا بعد غدا غايقول لك علاش ما بلغتيش. المهم اخبار في راسكم. المهم ولا راض عليكم ولا دار شي حاجة اتكنا هذا داكشي كيف يقولوا لا بعد ما يبقى دابا بعدا لا درت شي حاجة راه عندك الحق، راه انت ما درتش وعندك شي حاجة سير حتى المخزن. هادشي اللي كنعرف. وتحياتي لكم، هذا ماشي موضوعنا. المهم جينا نطلعوا على با عبد النبي، الله يشافيه ويعافيه. دعواتكم معاه ودعواتكم مع ماما سعيدة، راه مخلوعه مسكين، تخلعت والله الا تخلعت. كتقول لي المتابعين ديالي انا نمشي لي العينين ديالي وما يمشي ليش الراجل ديالي. والله يخليك، الله يطول عمرك، اقسم بالله ماشي زعما راه بس غير كنكابر وصافي والله. ايوا اش غدير، الحانوت دابا مسدودة، السلعة رديناها للبلاصه، خزناها في البلاصة ديالها، ونطلبوا ربي بالشفاء للسيد ديالي ان شاء الله يا ربي. امين. وان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يدير ربي الصحيحة ديالو، وهذا الشيء اللي كاين، وربي ما يتفكر على المؤمنين، هذاك الشيء اللي كاين. ايوا لا حول ولا قوة. يلا اخواني، وصلتوا حتى لهنا ما درتوش like ديروا like، ما درتوش partage ديروا partage، ما درتوش commentaire ديروا commentaire. قلتوا فؤاد الفندق يخدم على قناتك، حنا غنخدموا على القناة، نتمنى انكم تدعمونا ان شاء الله. تحياتي لكم وشكرا لكم جميعا. باي باي. باي باي.